السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا عربية، نفس العربية بتاعت الفيديو اللي فات، اسكيب 2013، 1.6 لتر توربو تشارجر، دايركت انجكشن، جي دي اي جازولين دايركت انجكشن. العربية طبعا فيها مس فاير، ممكن نشوفه او نسمعه بمعنى اصح. سامعين التقطيعة دي؟ وفي طبعا اكزوست ليك، مفلر ليك كمان. دلوقتي هبص اشوف الكود اللي عندي ايه. معايا الاي دي اس، اشوف الاكواد كلها اللي موجودة عندي. طبعا هو لما نتكلم على مس فاير يبقى نحط في دماغنا حاجات معينة، زي مثلا ignition سيستم، او فيول سيستم اللي هو الانجكتور، فاكيوم ليك من الانتيك مانيفولد، او عيب ميكانيكي في الانجن نفسه، في الفالف. وفي حاجة تالتة الأخيرة، يعني ممكن نقول عليها لو في مشكلة في واير مقطوع أو حاجة يعمل برضو مس فاير. طبعا أنا عندي سلندر نمرة كام؟ نمرة 2 مس فاير، وسلندر نمرة 3. يبقى عندي 2 سلندر، 2 و3، وايه تاني؟ ومس فاير ديتكتد فيرست 1000 ريفولوشن. كل اللي اعمله، طبعا انا عندي امكانيه ان انا اشوف الانجكتور عشان افهم بس ايه المشكله. اخش على الباور ترين، اجنيشن تول، مس فاير تيست. مس فاير تيست هيوريني الاول فين المس فاير عندي. اوكي، ستارت انجن. نمرة 2 اهو، قاعد يعد، فواضح عندي مس فاير في نمرة 2. اوكي، واضح ان هو في نمرة 2. واضح ان عندي المس فاير في نمرة 2. ممكن اشوف relative compression، اتاكد ان الموتور. ادوس البنزين على الاخر، crank for 10 second. ماشي، عندي الموتور تمام. طبعا كل الاختبارات دي بعملها عن طريق السكان تولز وانا قاعد جوه العربيه، يبقى عرفت ان الكompression كويس، او مش هيسبب لي على الاقل المشكله دي. عرفت المس فاير فين، نمره 2. خش على الفيول، هاي بريشر تيست. ده دلوقتي بقى اشوف الانجكتور نفسه ايه اخباره. كي اون، ماشي. كي اوف، كي اون.
دلوقتي الموتور هيدور لوحده وهيشوف الفلو بتاع كل انجكتور. كي اوف. ستارت انجن. زي ما شايفين يا جماعه انجكتور نمرة 2 رايح. يبقى انا دلوقتي عندي مشكله في انجكتور نمرة 2 فعلا مفيش فلو. يبقى مش هبص على الاجنيشن كويل، مش مشكله اجنيشن كويل، المشكله انجكتور نمرة 2 مش شغال. الانجن كويس، كل اللي هتاكد منه هل مشكله واير ولا انجكتور قبل ما احل بس. واعمل نفس الموضوع بتاع الفيديو الاخير اللي انا حطيت السكوب وشفت الكرنت، بحيث لو في كرنت هيبقى الانجكتور نفسه بايظ. طبعا الموضوع اخد كام؟ يعني تقريبا 6 دقايق بس، وعرفت انا هروح فين واعمل ايه. نكمل ان شاء الله في الفيديو التاني باذن الله. تابعوني ان شاء الله، وهنعمل تيست وهزود عليه شويه حاجات. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.